خلينا متفقين ان الفيديو ده يحرق دم اي حد، وخصوصا الجيل بتاعي. وخلينا متفقين ان انت السبب اللي خليت المدرس في الوضع ده، لانك سلبت منه كل حاجة. سلبت منه شخصيته، سلبت منه عصايته، سلبت منه تقديره، علشان كده ابتدى يدي دروس ويرخص نفسه لطلاب. اهم نقطة عايز اتكلم فيها فكرة ان انت، وهو ده اللي موجود دلوقتي في الفيديو، ان المدرس عايز ياخد اكشن بس خايف، حقيقي خايف. لاني لو الفيديو اللي بيصور ده صور المدرس وهو اللي بيضرب، اكل عيش وهيتقطع. لكن هو اختار السلبية، اختار ان هو يتهزأ علشان لقمة العيش. تعال نكون متفقين ان بمجرد ما قرار ان المدرس ما يضربش الطالب، خصوصا في المدارس الفنية، ده قرار غلط. احنا لازم نرجع الضرب تاني. كلنا اتعلمنا بالضرب، كلنا اتعلمنا بالضرب. انا كنت في مدرسة صنايع، مدارس فنية، وكلنا عارفين ايه اللي بيحصل في المدارس الفنية. وكان جيل صعب، جيل صعب جدا. ما كانش فيه يعني في المدارس الفنية دي ان اي مدرس ينفع معانا، لازم مدرس يعني بمواصفات خاصة. كان عندنا مدرسين، هو مدرس واحد الله يمسيه بالخير، مش عارف بقى لو كان عايش او ميت، كان بيطلع من صالة الجيم علينا، كنا كلنا بنترعب منه. لو ما كانش هو كده احنا ما كناش اتعلمنا، ما كناش مشينا على الصح. في جيل يعني في ناس ما ينفعش معاهم غير الضرب، ما ينفعش معاهم غير العصاية. كلنا اتعلمنا بالعصاية، انا بتكلم بجد. لازم العصاية، لازم العصاية ترجع من تاني. بصوا خايف ياخد اي اكشن. النوع ده ما ينفعش معاه غير العصاية يا جماعة. بصوا المدرس صعب علينا كلنا. تاني حاجة بقى هو انك المرتبات بتاعت المدرسين، واللي خلتهم يتجهوا للدروس الخصوصية علشان يكملوا بقية الشهر. وده رخص المدرس بقى رخيص بالنسبة للطالب. انا بدفع لك فلوس، ده الطالب، انا اللي بعيشك، انا وانا وانا وانا. عشان كده المنظر اللي احنا شايفينه ده منظر طبيعي انه يحصل. لما تسلب المدرس كل حاجة، تقديره ووقاره، فتخليه مسخة، تخليه زي المنظر ده. يعني انا عايز اقول لكم، انا من الجيل اللي كنت اسمع صوت المدرس بس في الطرقة اجري استخبى. المدرس زمان كان ليه هيبة. ولما كنت اروح، بصوا بقى الدلع، لما كنت اروح اشتكي لابويا ان المدرس ده ضربني، كنت الاقي ابويا تاني يوم في المدرسة هيجيب لي حقي بقى. لا، يقول لي الاستاذ ضربته ليه؟ عمل كذا. لا اضربه، كسر وانا جبس. كان ابويا يقول له كده. لكن اللي بيحصل دلوقتي، الحق ده الاستاذ ضرب، تاني يوم تضرب ابني ليه؟ تضرب مش عارف كذا. طلع علينا جيل زي ما انت شايف كده. قول عليا زي ما انت عايز تقول، بس الصح اقوله. المنظر ده ينفع حد؟ ما هو كل ده احنا كلنا، كل القرارات اللي فاتت ساهمت علشان نشوف المنظر ده، عشان نشوف الاستاذ الغلبان في موقف زي ده صعب لا يحسد عليه، مسلوب الارادة، مش عارف ياخد اكشن. عيل زي ده يتلفح له بالقلمين، عيل قليل الادب زي ده هو اللي بيصور يتلفح له قلمين.
الله، في ايه؟ لكن انت سلبت منه كل حاجة، حتى دفاعه عن نفسه انت سلبته، فاصبح بالمنظر اللي قدامك ده. لازم في المدارس الفنية بالذات لازم الضرب يرجع، لازم التربية. احنا شفنا جيل كفاية بقى، احنا شفنا جيل ما يعلم به الا ربنا. التربية الحديثة اللي انتوا عمالين تتكلموا عليها، شفنا جيل ما يعلم بها الا ربنا، وشفنا اساتذة مسلوبين الارادة. حط نفسك مكان الاستاذ ده، لو لفحوا بالقلم خايف طبعا، لكن لو مكانه عارف الديسك اللي قدامك ده نديله في وشه. ايه قله الادب اللي احنا وصلنا لها دي؟